زي واحد ماشي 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 فكر حاله عارف وين ماشي، وهو ماشي أكل كف، مستوعبش، كأنه مرنش الكف، كأنه مرنش الكف. ليلى، ليلى كامل، الحمد لله على السلامة حياتي. مالك؟ مبسوطة إني شفتك. مش أحلى من الصور؟ آه أحلى بكتير. لا بس زمان زمان زمان. كيفه بابا؟ الحمد لله على السلامة. بعدين لما اجى الرفيق كامل كان بده يخطب، تذكر كيف الكل صار يزقف؟ شو رجعك؟ يعني ما انت شايف الوضع؟ اسعار بكل العالم عم تنزل. قاعد مع صاحب. خلص ما بحب هذا المزح. أنا مش أختك. مع السلامة. عمان تغيرت، كل البلد تغيرت. فكرة أنت ميت. إحنا يا بنمشي على هواكي يا بنكون جنان. خليك بجوزك وبأولادك وبالطبيخ. امشي اطلع برا. والله مش ناقص إلا وحدة. قليل أدب. يعني بالآخر استوعب.